إخواني أخواتي حياكم الله. اليوم رح نكمل برنامجنا اللي بدأناه في الحلقة الثالثة، الفينغ شوي وإدخال الجمال إلى حياتنا اليومية. ورح نبدأ بشرح المفهوم الثاني للطاقة، ألا وهو لكل شيء حياة. لكل شيء حياة، فأثبت ذلك بتجارب. راح أخذ فقط مثالين. عن المثال الأول هو العالم باكستر الذي أثبت بأن للنبات مشاعر، يعني ربط نبتة في جهاز كاشف الكذب، وحاول أن يعرف هل لهذه الزرعة مشاعر. فكر فقط بأن يعرض هذه النبتة أو جزء منها إلى الحرق، يعني أن يحرق هالمادة هي فقط بشعلة نار. مجرد تفكيره بهذه هذه الفكرة وترجع مع شعلة النار قبل ما يحرق هالنبتة، وجد بأن النبتة فعلا عن طريق هذا الجهاز وكأنها صرخت مثل ما لكم شايفين بالصورة، وأعطت موجة كبيرة من الرسم البياني. هذا يثبت بأن النبات يتفاعل مع مشاعر الإنسان، ليس فقط هذه الزرعة بل كل من حولها من الزرع أيضا كان له نفس المشاعر، وكأن الزرع تجاوب مع بعضه البعض بأن هناك خطر يداهم هذه النباتات. فهذا المثال الأول يثبت بأن للنبات مشاعر. الآن المثال الثاني، الباحث الياباني إيموتو عرض جزيئات الماء إلى تجارب، ووضع في قوارير عديدة نفس الماء من نفس المنبع لكن في قوارير مختلفة، وعرض كل قارورة إلى مشاعر سلبية أو إيجابية. منها مثلا عرضها وضعها بقرب من موسيقى هادئة، منها من كتب عليها كلمة حب، منها من أخذها بيده وبدأ بالصلاة والدعاء، ومنها من تكلم معها كلام جميل، منها من تكلم معها كلام بذيء. وجد بأن كل المشاعر سواء إيجابية أو سلبية تؤثر بشكل مختلف كامل على هذه جزيئات الماء، لأنه عندما أخرج هذه الماء بعد تجميدها أخرجها ونظر إليها بالميكروسكوب، وجد بأن ذرات الماء التي تعرضت إلى مشاعر إيجابية أصبح شكلها جميل، أما الجزيئات الماء التي تعرضت إلى مشاعر سلبية أصبح شكلها بشع. إذا الإدراك والوعي بأننا نؤثر في الأشياء. نحن بنعرف بأن كل شيء مخلوق من ماء، إذا في كل شيء هذا الماء المتواجد في كل شيء نؤثر به، ومشاعرنا تلتصق بهذه الأشياء، ويمكن هذه المشاعر تبقى لفترات طويلة. فلذلك نرى بأن هناك بيوت نسميها بيوت الموت يتوالى فيها الكوارث والأحداث والأمراض، فكل من يأتي إلى هذا البيت ويعيش فيه يتعرض إلى نفس الأحداث وإلى نفس الأمراض. وهناك بيوت فيها بركة وفيها خير، كل من يأتيها يشعر بهذا. هناك أحيانا تدخل إلى بيت وتشعر بانشراح صدر، وبالعكس هناك أحيانا تدخل إلى بيت وتشعر بضيق نفس، لكن ما كنا نعرف السبب الحقيقي. كانوا يضعوا جن وسحر وكذا، ولكن في الحقيقة هي فقط هي مشاعر الإنسان التي تلتصق بهذه الأشياء وتؤثر بها. إذن الإنسان يؤثر في المكان كما أن المكان يؤثر في الإنسان. هذا هو اللي ردت شرحه اليوم. طبعا كل هالأشياء راح نشوف بالتفصيل كيف الأشياء تؤثر بالإنسان، وكيف ممكن أن نستفيد ونستخدم هذه الأشياء لصالحنا. ونكمل إن شاء الله بالحلقة القادمة، ويعطيكم ألف عافية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.